ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ النهارده هنتعلم ترنيمة اسكن تحت ظل جناحيك. هناخد السولو بتاعها، كيفية العزف المنفرد بتاعها، والفيديو الجاي هنبقى نعمل الكوردات بتاعتها ونربطهم ببعض. يلا بينا. سلام ونعمة، ازيكم؟ اتمنى حضراتكم تكونوا بخير. النهارده ترنيمة كلنا برضو بنحبها وعارفينها. هناخد السولو بتاعها، ترنيمة اسكن تحت ظل جناحيك. هتلاقوني دايما بلعب من منطقة معينة. أنا ممكن ألعبها من كذا حتة صدقوني، بس أنا حابب ألعبها من حتة واحدة عشان أمكنك من إن أنت تلعب ترانيم كتير من حتة معينة، فتحس إنك بتعزف ترانيم كتير. ساعتها أنت وأنتي هتلاقي عندك الرغبة والقدرة والإرادة إن أنت تعزف على سلالم كتير وتتعلم من مناطق كتير. تعالوا نبدأ. المفروض الكورد بتاعها هيبقى كده، اللي هو أسكن تحت ظل جناحيك. طب يا عم انت بتلخبطنا ليه؟ انت مش قلت النهارده هتدينا السولو؟ ايوه، انا بالاول بس بظبط الطبقه بتاعتها عشان لما العب السولو يبقى ماشي مع الطبقه. فلو انا مثلا حد بيصليها وانا بعبد معاه او بصلي معاه وانا عايز اعمل السولو بتاعها، ما العبش السولو من حته واجي بعد كده اقوم داخل الكورد والريتم على طبقه تانية تقدره وتخليه متلخبط. احنا كنا معلين الطبقه في السولو في العزف الهادي كده وانا بصلي، يجي لما نرنمها تقوم مغير الطبقه، ده غلط. فالمفروض يبقى كله ماشي على ميه واحده. فبما ان احنا قلنا هنعملها من هنا لا لا لا، يبقى نعمل السولو من نفس الطبقة. تعالوا نشوف. تمام. ده البيت. القرار هيبقى جملتين سهلين كده نعملهم. تعالوا نعمل البيت مرة كمان. تعالوا ناخد القرار. سهلة جدا. احنا في خانة خمسة زي ما احنا متفقين على باترن لسلم معين اللي هو خلونا نركز في الوترين اللي تحت خالص دول. احفظوا، دي سهلة جدا. واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة. دي نغمة هارموني. احنا مفروض واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة. خدنا دي نغمة هارموني. المفروض بره السلم لأن اللحن نفسه فيه جملة هارموني، فاحنا بنجيبها عادي جدا. بس انت عارف الأساس بتاعك. تطلع نغمة يمين نغمة شمال، الدنيا مخربتش، مش أزمة. يلا تاني. واحد تلاتة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة. تعالوا نجرب نعزفها تاني. واحد تلاتة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة، واحد تلاتة أربعة، واحد تلاتة أربعة. يلا نعمل آخر مرة الترنيمة من هنا ونشوف.
كده نكون خلصنا النهارده. باذن ربنا انا قريب جدا هنزل لكم الكوردات بتاعتها وندمجهم مع بعض. من فضلكم اللي عنده ترشيحات لترانيم يبعت، بس يعني يا ريت تبعتوا لي حاجات اكون عارفها. يعني الناس كتبت لي كومنتات بترنيم بامانه انا مش عارفها، وفي نفس الوقت مش عارف دي ترنيمه عباده ولا لا، فما فيش وقت ان انا احفظها عشان اشوف مناسبه ولا لا، وهل لو مناسبه هتبقى مناسبه للي باعتها بس ولا للكل. فانا بقدر الامكان ما حدش يزعل مني لو بعت حاجه وما عملتهاش، لان انا بقى يعني اهم حاجه الشمول، ان احنا يبقى عدد كبير بيعمل الترنيمه، فالفايده تعم علينا كلنا. اسيبكم في رعايه المسيح. سلام.